صح، est-ce que تعتبروها باللي هي ضرورة ولا تعتبروها باللي يخدم ولا لا لا ما يخدمش كامل العمل؟ اعطوني جواب. شراء les vues. لشراء les vues، bien sûr. اه. ضرورة. ولا ضرورة حتميه، لازم تتعامل، لا حريه. Parce qu'il doute de ses compétences، ماشي واثق بالخدمة نتاعو. لا لا. Il a besoin d'augmenter les vues. Voilà. الخدمة نتاعو. سمعنا، c'est bon ناريمان. Moi je dirais ضرورة. ضروره. Oui، ضرورة. D'accord. Parce que ولينا ولاو يتحاسبوا على le nombre de vues. D'accord، c'est un avis زيد محمد. Pense ضرورة parce que علاش دوك الا تاني. الا دار saison 1، غدوه يروح عند sponsor يقول له شوف، انا في saison 1 درت 100 millions de vues، قال financez-ni pour faire un 2، c'est logique. Ça marche، ça marche. نسمع معليش. زكريا. نجاوب نسمع أنايا. زكريا. انا ما كنتش على بالي même pas بلي يشرو les vues. كيما les abonnés. اه d'accord. يشريو. وصح، ça existe. واو. كاين. Bah كاين oui. يشريو les vues. سفيان. بخير. ما انا مازال ممثلة. مازال. ممثلة زايدة في 1804. C'est bon، نسمع زكريا، معليش. يشريو. نسمع زكريا. يشريو 1000 vues ب 3.5 دولار. ما فتي les vues مالا. لا، نعرف السوق واش كاين فيه. لا. شوف، كي تعتمد انت على الشريان، اليوتيوب يخليك في الدويره هذيك، بعد تبقى ديما تشري في با les vues. Client. بصح بها انها ضرورة باه تكون عامل، ما كانش منها. Déjà اصلا. لا، هو يقول لك ضرورة فرضها السوق. ما يفرضهاش يقول السوق. محمد تسمى شغل obligé. تسمى انا درك حتما. تسمى انا نخدم محتوى تافه ونروح نخلص عليه ونجي نقول لك هذه قرمه اللي طلعت ترند. بصح c'est vrai. ما تجيش. C'est vrai. ما تجيش، ما الو. تجيش. كاين خطا. Mais راهي Déjà تجيب. اصلا. Y a un retour. ما تجيش. ما تجيش. ما تجيش. هذا رايك، بصح قلت لك اعطيني واحد بين ثلاثه، انت ضرورة ولا ما يخدمش العمل؟ ما يخدمش العمل. C'est bon. ما يخدمش. معليش. سفيان. Coach. Parce que علاش دوكا واش ولينا دوكا beaucoup plus خرجنا من la télévision، حنا les réseaux sociaux. رانا في les réseaux sociaux. صحيح، ما نجوجيش الحاجة كيف تجوز التلفزيون. بكري c'était l'audience، دوكا ولات les vues carrément، سينا كاع l'audience. هذه هي، c'est pour ça ولا دوكا يروحوا يشروا les vues ولا je sais pas شنو ال système هذا. Partout. انا je pense قبل ما تولي est-ce que تشري les vues، est-ce que تحبط من قيمة ال programme. Déjà le fait تحطه في يوتيوب، انا pour moi راك تحبط من قيمة ال programme تاعك parce que يوتيوب. Parce qu'il OK. doute de OK. son نجيب لكم travail. قهوه، نجيب لكم مش لا لا. Parce que راه الثانية شاك في الخدمة نتاعو. خاص l'émission، قلت له مازال شوية. لا مباشر. حميست والله. راه يزيد فيها، راه يزيد فيها. والله حاجة، كيفاش والله لا غير لا ما نهضر. تخلق. قلت له ما والله غير تغطيليش نهضر. سمير حميست. برك. قلت لك انا je pense le fait تحط déjà un programme اللي تخدم عليه ما باليش شحال و pendant ما باليش شحال انت تخدم عليه و destiné la télé وتحطه في يوتيوب، déjà هذه غلطه، هذه غلطه، هذه فرضها السوق. ما باليش كيفاش ولات، ما باليش كيفاش. بصح راك d'accord معايا، ارقام بلي Oui. فرضها السوق. لا لا، فرضها السوق، فرضها السوق، mais قبل ما هذه، قبل ما تشري les vues اصلا تحط في يوتيوب، تحط في يوتيوب. نقدر نشارك؟ Bien sûr. خاطرش درك الوقت تبدل، درك انا ولا تحضر روحك باش تخدم على les vues تاع اليوتيوب تاعك، ما لا خدمتيش في اليوتيوب، تخدم في la télé. بارك الله فيك. هكذا. وحاجه deuxième، فيديو هذه اللي تلقاها في la chaîne تاعو، la chaîne تاع التلفزيون، ماشي كيف كيف. Oui. Les vues تلقاها شايفينها 40 vues، 400 vues، الاخرى عنده زوج ملايين. والفيديو جازت قبل في la chaîne اللي يخدم فيها، قبل ما تجوز la chaîne تاعو، صافي كاين شوية ولا بالك الناس ما تبعوهاش في la télévision، شافوها en rediffusion sur YouTube، non؟ غدوه ان شاء الله، راني شوف، غدوه ان شاء الله اللي ما يجيب لي شقيو، اقسم بالله ما نجيب. شكون قال لي قيو؟ اللي ما جاب ليش غير ما كان لا تجي دينو صح.